السلام عليكم، مرحبا بالناس اللي راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي راهم معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. هذا اليوم فيديو جديد، تسريبات جديدة تاع الحلوف مسيلمة الكذاب. عم يوجدوا باغيين، انا نقول لك شنو باغيين يديروا، باغيين ينقلبوا بطريقة غير مباشرة على بالماضي. هنا راه يهدر يقول لهم المدرب دروك كي راه معاهم يروح على روحه، حنا ما نكسروش اللعابه، المدرب باغي يروح على روحه. راه هنا او قلت لك باللي راكم بدلتوا التليفونات، بدلتوا الوامر، بصح شوبي راه عارف كيفاش يمصلكم الريه تاعكم. هاد الحلوف هذه البارح تهضروا فيها، البارح دايرين اجتماع بيناتكم، وراني قالع واحد الكلام قلتو على بالماضي، راك طيحنا، راني قالع، غادي تسمعوا بلي راني قالع، تفوت خفيف طيحت له، يعني surtout الصورة اللي واقف مع صادي. نتوما كنتو تحوسوا بلي صادي يروح لسيدي موسى ولا يروح عنده القاطر ولا، بصح انا هذو في زوج جزائريين الا باغيين يخدموا وتاهموا. انت واش دخلك؟ انت يا مسيلمة الكذابه واش دخلك؟ ماشي عمو هشام، عمتي هشام، كيش دخلك؟ هذه البارح تخرج تكذب، نعطيك جديد فانيك ونعطيك غادي ضروك غادي اودي. بصح نحترم الناس، قالوا لي ما ديرش تاع الطياح، اصلا كي نديرو الرب العالية، وانا والله لا نطلق كلش. انا شي ناس قالوا لي شوفي خويا ربي ما ديرش تاع الطياح، والناس اللي معايا قالوا لي ما نفوتوش تاع التطياح، وانا كون جات يا ودي انا تسمع ال live normal، التطياح تاعكم normal طيحوا. حتى نهار اللي روحت نهار اللي تفرجتو في سويسرا، في سويسرا، نهار اللي لعبنا ماتش خسرنا 2-0، يعني في البار، انت في البار مع مجموعة، بصح ما نبينش فيها، ما يعني كيفاه كاين كلش على صوالحكم كاينين، ما كاينش كاع مشكل، شرب الشراب ولعبها كاع كنا غالطين normal عادي، غلطنا 10 ولا درنا ولا عملنا، بصح الحمد لله بنادم صايك نص قرن ساد هم والك عاود تكسر حبه طايح، حبه انت طايح امام السديسين تاوي، هم والك. سمعوا تشوف معنا، سمعوا. اللاعبين برك اللي ما نكسرهمش، المدرب يروح على روحه. واش قلت لكم البارح؟ قلت لكم يا اخي اللاعبين برك اللي ما نكسرهمش، المدرب يروح على روحه. واش قلت لكم البارح؟ قلت لكم البارح. سمعتوا ولا ما سمعتوش؟ هذا هو اللي كان داير بالماضي ميضله، اللي كان داير بالماضي ميضله. انا كنت نقول لكم كاع عليهم، خاطر التصويره بالماضي مع وليد صادي ما عجبتش العصابة، عجبتهمش. خاطر لو كان تشوف فوت 22، تشوف صاحب المساحة الضيقه، تشوف كاع كانوا كاع ينتظروا باش وليد يروح لسيدي موسى. يا لا يا normal، هذاك اداري، ذاك مدرب استدعاه، يعني مدير استدعى البواب. مثال برك، مدير بيدير اجتماع مع الاساتذة، عيط لهم عنده البيرو بالواحد. هذه هي خويا، ناس تخدم احترافية، هذا هو الاحتراف، هذا هو الاحتراف. شفتو كيفاش؟ انت واش دخلك؟ شي يقول لهم؟ شفتو شي يقول لهم ولا ما سمعتو شي يقول لهم ولا ما سمعتوش؟ ايوا هذو صحاب الهيصر، هذه راني جبتها لكم حبه، كنت ناسيها والله، لا نحوس لاقيت بها، وراني قالع التطياحه، يعاير فيه بالماضي، يعاير فيه بالتطياح. وما حنايا كي نجي نخرج direct نهدر نقول بالماضي فشل، بالماضي منا، راكم عارفين، راكم تشوفوا فيا هكا direct. انا مانيش منافق، انا ماشي منافق، انا ما ناكلش الكسر البارده، راكم غالطين، انا مانيش منافق. هو مع ذاك الجرو تاع فقر الدم، مع ذاك الشنويه، كاع مجمعين في رحبه، الهاشمي كاع مجمعين في رحبه، وهذا يهضر لهم. اسمعوا، راهي هذه البارح، هذه البارح. صاي دوك نكشفوا، دوك ينجموا يدوروا normal، دوك ينجموا يدوروا. قلت لكم يا اخي اللاعبين برك اللي ما كسرهمش، المدرب يروح على روحه. واش قلت لكم البارح؟ قلت لكم البارح. سمعتوا ولا ما سمعتوش؟ انا راني نجيب لكم اخبار، نجيب اخبار نور الراي العام كيفاش هادو. هيا روحوا زيدوا بدلوا التليفونات تاعكم، روحوا شروا تليفونات وحده اخرين، بيعوا هذوك وشروا وحده اخرين وجيبوا les puces جدد. وكي تجيبوا غادي نقول لكم بلي راهم عندي les numéros تاعكم. راهم استابعوا هادو مع العصابة تاعه، مع عصابة صغيرة، فقلاجه صغيرة، فقلاجه صغيرة، فلاقيت هادو، فلاقيت كعايل تاع الكلب، هادو هما كعايل تاع الكلب. هذا اللي قال لهم بن ناصر كماصي تنشك فيه، هو اصلا كلشي شاهد، شاهد محرز وشاهد بن ناصر، ما كاش اللي يعرفك. قناة تاعك بديتها شاهد محرز، ما خمش مع ديبرين، ارتيتا ما ضحكش mais محرز مركا، ارتيتا ضحك mais محرز ما مركاش، بن ناصر هدف عالمي. انت بديتها كيما هكا، ومن بعد بغيت تقصر، من بعد قلباتك جنون العظمة، واو لا قلبك جنون العظمة، وليت تحس روحك باللي انت راك انت هو انت اللي غادي تقيدي الجزائر. يا والله يحلها لك، malgré يحلها لك اسبانيولي، بصح الله يحلها لك، انا نقولها لك. في قلبي نهار اللي عايرتوني قلت لكم والله لا عيشتكم في ظلمه، في قلبي قلت انا نهار اللي عايرتوني في قلبي قلت والله هادو الا عيشتهم في الظلمة، الا درت لكم شبكة تاع انتي تاكس، شركة تاع انتي تاكس، شبكة درتها لكم انا، جبتها لكم. ومازال كاين هذه غير شوية. هذه البارح، هذه البارح، هذه البارح، هذه والله لا البارح. الهاشمي انا تقول لهم بلي راكم مأمنين رواحكم، راكم امنين جماعة، راكم قدامنا نهضروا، راكم مأمنين رواحكم. شكون؟ انا مواطن عادي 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 عادي، ماني انا ماني في الحكومة، ماني والو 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 والو، انا مواطن عادي. هو بيدوروا على بالماضي بطريقة غير مباشرة، قال له ما نكسروش اللعابه، والمدرب لا بيروح يروح على روحه. ثم ضرب بيعشوها الهيشر، يقلبوا في اللعابه، اللعابه عوار قويري من منا، والمدرب لا بيروح يروح على روحه. هاني قلت لك بالماضي هادو اللي دايرينك زليله، هادو اللي دايرينك زليله. تشوف كيفاش دايرينك زليله، تشوف كيفاش بغاو يلعبوا باسمك، تستقيل وتخرج تقول استقالة وما نخدمش مع العصابة، وفماك تشوف الشعب كيفاش يخرج لهم للشارع. هاتما كاع الهضرة اللي هدرتها بالماضي ما دارهاش، ما حقق لكمش الحلم. واو لا، بالماضي عنده 6 مليار، وبالماضي يعلم علم يقين الا خرج من الجزائر ما يروحش ال coupe du monde، كاع coupe du monde ما يشوفهاش. هذه باش يكون على بالك يا ولدي خويا. بالماضي راه مع الجزائر، راه ياكل في الكسرة، هو بروحو اصلا يقول بلي انا راني ناكل في الكسرة. هذه هي. راك تشوف بالماضي لازم تعرف. ايوا صاحبي، هاو تخسب لك سهلة ولا امالك هشام، او بغيت نقلب على بالماضي ولا هو راه خط الاحمر، هو راه هاو نعم، او بغيت تنقلب، هاو باغي تنقلب فانيك على بالماضي. لا يا صاحبي، هاو شاد تاكل كسره، هاو الا نقلبت على بالماضي تما قال لهم ننقلبوا حنا ما نكسروش اللعابه، يقعدوا شوشو كيفاش راهم يخموا يقعدوا مع اللعابه والمدرب يروح لا بيروح. سمعتوها ماشي انا قلتها، هيا لا سمعتوها، سمعتو ولا ما سمعتوش؟ هذه هي خويا. ما تنساوش عطونا j'aime، commentaire، وبارطاجونا les vidéos تاعنا، وان شاء الله دائما معكم بجديد. ونمشي abonné معنا، يعني ربي يحفظكم. صحيتو.